التغيرات ديال الجو والمنزلة بدات. الحلقة ديال اليوم جبنا لكم وصفات ذهبية من أبسط المكونات، صحية وفي نفس الوقت عندها أكبر فعالية بالنسبة للناس اللي كيعانيو من مشكل الكحة، السعال، الرشح، وكذلك العطس والحساسية، وحتى الناس اللي عندهم مشكل ديال البلغم في الصدر ديالهم والربو. إضافة لهذا الشيء كامل، هاد الوصفة غادي تنفعكم حتى في الحالات ديال الإمساك، وكذلك كذلك في علاج مشاكل القولون اللي غادي نتعرفوا عليها من خلال هاد الحلقه. على فكره بالنسبه للوصفه ديالنا راه ممكن ديروها حتى الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال السكري، لكن مع بعض التعديلات. اضافه لهذا الشيء كامل، الوصفه ديالنا غادي تزول الكوليسترول الضار والدهون الثلاثيه وغيرها من المشاكل اللي تعانيو منها بزاف ديال المتتبعين والمتتبعات. ولكن قبل ما غادي نبداو الحلقه ديالنا، ما تنساوش انكم تضغطوا على زر لايك كذلك اشتراك، وما تنساوش كذلك تكتبوا لاجوندا ديالكم، تكتبوا الوصفه ديالكم في لاجوندا. نبداو على بركه الله. المكون اللي غادي نحتاجو ديالنا كالعاده مكون سحري غني بمجموعه ديال المعادن اللي كيحتاجها الجسم ديالنا، كذلك تينفع بزاف في الحالات ديال الذاكره اللي كتكون ضعيفه، وكتعتبر مصدر غذائي غني كذلك بالاحماض الامينيه. ومن غير هذا الشيء كامل نبغي نقول لكم انه غني بالفيتامينات والمعادن اللي كتعد ضروريه لوظائف الاعصاب وكذلك عمليه الايض اللي تيقوم بها الجسم ديالنا. غني المكون ديالنا بالفيتامين بي والنحاس. اضافه لهذا الشيء كامل، المغنيسيوم اللي كنعرفو كيهدئ الاعصاب ديالنا، وفي نفس الوقت كيعطي الجسم ديالنا القدرة على القيام بعدة وظائف بسهولة. المكون ديالنا كيتعتبر رائع لخسارة الوزن، لأنه كيحسسكم بالشبع وكذلك كيخلي الجسم ديالكم تيحرق المكونات بسرعه. هادشي علاش كنصحوا به الناس اللي عندهم مشكل ديال السمنه وبغاو ينقصوا في الوزن ديالهم، اولا بغاو ينقصوا من الكتله الدهنيه اللي في الجسم ديالهم. ماشي بحالي انا مازال باغا نبقى غليظه وما عنديش مشكل مع الشكل ديالي بالمره. غير طبقوا نتوما الوصفات وانا خليوني نتبرع بالماكله والشهيوات. نرجعوا الاهم المكونات. المكون ديالنا كيقلل كذلك مستويات الكوليسترول، اللي اكيد هادشي اللي تكلمنا عليه في البدايه ديال الحلقه ديالنا. ومن غير هادشي كامل نبغي نقول لكم انه رائع وفعلا جد رائع بالنسبه للخطر او لتقليل الخطر الاصابه بسرطان الرئه، بحيث انه كيف ما تنقولوا ينظف لنا هادوك الاوعيه. حلات لي واحد الحبه ديالو الأوعية التنفسية، وكذلك كيحمي الرئة من الالتهابات. وهنايا نبغي نقول لكم المكون ديالنا وتسناو معانا شويه، تستعمل للشعر والبشرة والوجه، وكذلك حتى بالنسبه للوصفات اللي كيكونوا علاج لمرض السكري. بلا ما نطول عليكم وغادي نقول لكم المكون ديالنا ديجا استعملناه في وصفات كثيره بالنسبه لعلاج مرض السكري، واللي هو واكيد على قناه مهمتي العزيزه اللي ممكن انكم تشوفوا الوصفه، وهذه بين قوسين مكونه هو بذر الكتان او لا زرات الكتان. ما نساوش كذلك انه تخفض لنا ضغط الدم. وهنايا هذا هو الموضوع اللي كنا تكلمنا فيه البارح في اللايف مع 10 الليل مع البنات اللي كانوا متبعينا، انه قبل ما نستعملوا اي مكون نعرفوا واش كيطلع لا طونسيون اولا تينزل لا طونسيون، واش مناسب للحاله ديالنا او لا. ما نساوش كذلك انه تيساعد على تنظيم الحركه ديال الامعاء، كيخفف لنا الامساك وكيخلصنا من الام البطن. اضافه لهذا الشيء كامل كيقلل خطر الاصابه بحرقه المعده والتشنجات ديال الامعاء اللي كيعانيو منها بزاف الناس. اضافه لهذا الشيء كامل نبغي نقول لكم ان زريت الكتان اولا بذر الكتان
مهم بالنسبة لآلام البطن والانتفاخات، وكذلك كذلك متلازمات القولون العصبي اللي كيعانيو منه بزاف الناس. وديجا كنا خدمنا به وصفة في قناة مهمتي لذيذة، إلا كنتو عقلتو بالنسبة للقول في قناة ويدخل نفيسة، إلا كنتو عقلتو بالنسبة للقولون العصبي. ما نساوش كذلك أن بذل الكتان أو زرات الكتان كيساعد كيف قلنا على خفض مستويات الكوليسترول الضار، وكنعاودو نأكدو على هاد النقطة، بحيث أنه ممكن الاستعمال ديالو على شكل مشروب، كذلك منقوع، كذلك ممكن أننا نستعملوه في عدة حلويات، عدة وصفات. وممكن أننا، وهذه نصيحة مني لجميع الأمهات والسيدات اللي في البيت اللي كيهتموا بالصحة ديال العائلة ديالهم، يهرمشوه شويه هكا كنختاروا ويضيفوه للسلطات، لانه جد رائع وكيحسن لنا الهضم بشكل كبير. كذلك الناس اللي عندهم الامعاء ديالهم لاصقه، او اللي عندهم ضيق في الامعاء، وكذلك ما تيمتصوش الامعاء ديالهم المكونات بشكل سليم باش كيستافد منها الجسم ديالهم، ممكن انهم يستعملوه. ما نساوش كذلك حاجة اللي هي جد مهمة بالنسبة لهذا المكون ديالنا، أنه غني بالأوميغا 3 أوميغا 6، وكذلك مكونات أخرى اللي عندها دور كبير بالنسبة للجسم ديالنا، وكذلك بالنسبة للصحة ديالو، بحال فيتامين بي 2 بي 1 بي 3 بي 5 بي 6، وكذلك الفيتامين كاف، الفيتامين ه، المغنيسيوم، النحاس، الزنك، الصوديوم والحديد، وكذلك الكالسيوم. دونك هنايا عندنا هذا المكون اللي كيتعتبر صيدلية متكاملة، وكذلك مكون اللي هو غني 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 بمكونات طبيعية 100%، وكذلك مكونات اللي كتعطينا نتيجة جد فعالة للجسم ديالنا. هنا كيف ما شفتوا معايا غادي نكون خديتها، ومن بعد ما غاديش تحمر بالمره، انما غادي تشمش فقط من بعد ما تنقى. وحاولوا انكم تاخذوا اللي تكون بلديه، اللي كتكون بلديه هي اللي تكون رقيقه، وتكون كذلك ما فيهاش نهائيا كثره الاوساخ. من بعد غادي ناخذوها وغادي نهرمشوها ديال نص تهرميشه، وغادي نبداو نستعملوا معها او نضيفوا معها مكونات اخرى. على فكره بالنسبه للناس اللي كيسولوا على التجاعيد، وهنايا كل حلقه كنحاولوا ما امكن اننا نتقسموا معلومات كثيره على حسب المكونات، نبغي نقول لكم انكم ممكن انكم تستعملوها كماسك الوجه ديالكم، وكذلك ممكن انكم تستعملوها كملين طبيعي مزيل للتجاعيد، وكذلك كتحافظ على الكولاجين اللي كيحتاجو الجسم ديالنا وكذلك الوجه ديالنا بشده، بحيث انها فريمون جد رائعه للوجه والبشره والنضاره ديالها وغير ذلك. هنا كيف شفتوا معايا غادي نكونوا خديناها. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالها، كناخذوها كنضيفوها مع الياغورت مسوس وكديريها على الوجه ديالك، وهذه وصفه اهداء للمتتبعات بين قوسين. اما بالنسبه للربو والسعال وكذلك الكحه، غادي نستعملوا الطريقه الاتيه. غادي ناخذوها هنا ملعقه عامره واحده كبيره، ونضيفوها في هذا الاناء اولا في هذا البول. من بعد غادي ندوزو للمرحله المواليه او المكونات المواليه اللي غادي نضيفو للوصفه ديالنا. غادي ناخذ معلقه ديال العسل، من الافضل انه يكون اما العسل ديال الليمون. بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم التهابات ديال القولون، كنصحكم دائما انكم ما تستعملوش بزاف العسل الحر، لانه كيف ما تنسمعوا الناس ديال بكري كيقول لك يكون ماضي على المصران. اما بالنسبه للناس اللي الامعاء ديالهم مزيانه والقولون ديالهم مزيان والمصران ديالهم مزيان غير كيعانيو من مشكل ديال الامساك، ممكن انكم تستعملوا اما العسل ديال الليمون او كذلك ديال الكاليبتوس او ديال الزعتر. يعني هاد ثلاثه ديال الانواع ديال العسل هما اللي ممكن انكم تستعملوا في هاد الوصفه. من بعد غادي نقوموا بخلط هاد المكونات جيدا كيف كتشوفوا معايا،
وانا كنحاول ما امكن انني نخرج هذيك الماده الهلاميه اللي تتكون في المكون ديالنا. غادي نضيف كذلك ملعقه من زيت الزيتون، لكن هنا بالنسبه للملعقه ديال زيت الزيتون اللي غادي نضيفوها ما غاديش تكون عاديه كيف ما انا درت، انما غادي تكون زيت اصلي مطحون على اليد من جهه، ومن جهه اخرى كناخذوها وكندفيوها فوق البوطه ومن بعد كنستعملوها. وتنبداو نخلطوا هاد المكونات جيدا. فوالا كيف كتشوفوا معايا ملي كتكون دافيه او ميم طون كتعطينا هذاك الرغاء اللي فيها اللي كيحيد لينا هذاك البلغم وكيحيد لينا هذيك الكحه، وكذلك كينقي لينا القصبات الهوائيه وكذلك ديال الجهاز التنفسي. ونبغيو نذكروا بان هذه الوصفه راه غادي تنفعكم حتى في الحالات ديال الامساك، راها جد رائعه وبزاف. غادي نخلط هاد المكونات جيدا. فوالا فوالا كيف شفتوا معايا، ومن بعد غادي نوليو ناخذ معلقه كبيره غادي ناخذوها على الريق في حاله الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال الامساك، اما الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال الكحه كتاخذوها في الليل كتشربوها، ما كتشربوش من وراها نهائيا الماء اولا شي حاجه اللي كتكون بارده، يعني غير كتشربوها كتخليوها هي الاخر على الحلق ديالكم وكذلك في المعده ديالكم. من بعد كتغطاو مزيان، واكيد مع الصباح ديك الليله بعدا غادي تباتوا مرتاحين، لا كحه ولا سعال ولا رشح ولا. ومع الصباح ملي غادي تنوضوا ان شاء الله باذن الله غادي تلقاو الكحه مشات في حالتها وكذلك القبض. الى اللقاء.